ولا حول ولا قوة إلا بالله. الله يرحمه. محمد الطار الآن حاجب ومحمد وعميد ومحمد حاجب مع أولادهم يا محمد. الدنيا لطلقتينا الله يسهل، الله يسهل، الله يسهل عليهم، الله يسهل عليهم. يعني إن شاء الله ربنا يسهل. يا لا ليش كمل. ربنا يسهل إن شاء الله، ربنا يرزقك إن شاء الله بالباقي يا رب.